أنا وسام حداد، صحافي لبناني، وبصراحة قبل ما فوت بأي سطر تحليل لازم أقول شغلة وحدة. اللي عم نعيشه بهالفترة ما عاد اسمه جدل كروي ولا حتى تعصب رياضي. هيدا صار انفصال كامل عن الواقع، لأنه لما الكرة بتترك الملعب وبتفوت على غرف الخيال وبتتحول لمسرحية مؤامرات، ساعتها لازم حدا يوقف ويقول خلص، كفى. خلونا نحكي بهدوء ومن الآخر ومن دون رتوش. اللي عم يصير من بعض الصفحات والقنوات المغربية تجاه المنتخب الجزائري مش دفاع عن منتخب ولا غيرة رياضية ولا حتى محاولة ضغط نفسي ذكية. لا، هيدا تهريج إعلامي وتفريغ عقد وهروب واضح من الحقيقة الأساسية. في منتخب اسمه الجزائر داخل أي بطولة وهو مرشح حاضر قوي، ومش بحاجة لا لقصص ولا لمسرحيات ليبرر وجوده. نبلش بقصة سرقة الكرتين، لأنه هيدي لحالة بتختصر المشهد كامل. يعني عن جد بدنا نوقف ونفكر. لاعبين محترفين، بعض النجوم بدوريات أوروبية من الصف الأول، بياخدوا رواتب شهرية بتكفي يعبوا ملعب كرات. مدرب أوروبي كبير، واحد من الأعلى أجراً بالبطولة. اتحاد عنده رعاة وشركات عالمية، وبدكم تقنعونا أنه هالناس فكروا يسرقوا كرتين؟ مش بس القصة مضحكة، القصة مهينة للي عم يروج لها قبل ما تكون مهينة للجزائر. لأنك لما تنشر هيك خبر، أنت عم تقول لجمهورك أنا مفكركم بالعقل. والأخطر من القصة نفسها هو الإصرار عليها. يعني حتى بعد السخرية العربية والإفريقية في ناس بعدها مكفية. هون ما بقى في سوء تقدير، هون في عناد مرضي. لأنه في إعلاميين مفروض عندهم حد أدنى من المهنية، قرروا يضحوا بكل شيء كرمال ترند أو لايك أو تصفية حساب قديمة مع اسمه الجزائر. ومن سرقة الكرات مننتقل على ملحمة التمر والحليب، وهون بقى منضحك أكتر. فجأة منتخب جاي يلعب كرة قدم صار مطلوب منه يلتزم بطقوس اجتماعية محددة، وكأنه داخل على برنامج سياحي أو زيارة رسمية. يا جماعة، كل منتخب بالعالم عنده نظامه الداخلي. في منتخبات ما بتأكل معين، ما بتظهر معين، ما بتعمل شيء إلا حسب تعليمات طبية ونفسية. تحويل هالقصة لقضية رأي عام بدل إنه ما في مادة كروية حقيقية تنحكى. أما قصة تغطية صورة الملك فهيدي بحد ذاتها مادة لعلم النفس، لأنه اللي شاف بهالتصرف مؤامرة أو استفزاز هو شخص شايف السياسي بكل تفصيل. لاعبين داخلين فندق، عدسة صورت زاوية، صورة غطتها حركة، وانطلقت ماكينة الهلوسة، وكأنه اللاعبين نازلين يعملوا بيان سياسي مش ماتش كرة قدم. هيدا تضخيم متعمد، هدفه خلق مشكلة من ولا شيء. وبنجي بقى على الكذب الأكبر، الجماهير الجزائرية تنام بالخلاء. هون بنوصل للوقاحة. العالم كله شايف الجماهير الجزائرية وين ما تروح، ناس منظمة، ناس بتسافر بكرامة، ناس عندها ثقافة تشجيع. اللي بيقطع آلاف الكيلومترات ورا منتخب بلده ما بينام بالشارع. بس في إعلام مصر يرسم الجزائري دايما بصورة الفقير البائس المحتاج. ليش؟ لأنه نجاحه موجع، لأنه حضوره قوي، لأنه لما الجزائر يكون موجود بيملأ المكان. خليني أقول الحقيقة اللي وجعت البعض وعم توجعهم أكتر. المنتخب الجزائري اليوم مش بس قوي فنياً، هو قوي إدارياً، مادياً، تنظيمياً. اتحاد محترف، لاعبين أغلى قيمة بالبطولة، جهاز فني أوروبي يعرف كيف يدير التفاصيل الصغيرة قبل الكبيرة. هيدا منتخب ما بيحتاج لفوضى ولا لأعذار ولا لتمثيليات، شغله واضح فوق العشب الأخضر. واللي لازم ينقال بصراحة أكثر، هالحملات ما عم تضر الجزائر أبداً، بالعكس عم تعطي هي الصورة للمنتخب اللي الكل عم يحاول يكسره معنوياً لأنه صعب ينكسر كروياً. اللي عم يتضرر فعلياً هو صورة الإعلام اللي عم يروج لهالحكي، لأنه المشاهد العربي والإفريقي مش غبي. لما يشوف هالقصص ما بيقول الجزائر سيئة، بيقول شو هالإعلام، شو هالمستوى. ومع هيك ومن باب الإنصاف لازم نحيي الأصوات المغربية العاقلة. في صحفيين ومحللين مغاربة طلعوا قالوا كفى، قالوا هيدا عيب، قالوا هيدا ما بيمثلنا. وهول الأشخاص هن الأمل الحقيقي، لأنه بعدهم مؤمنين إنه الكرة منافسة شريفة، وإنه الربح والخسارة جزء من اللعبة مش نهاية العالم.
بالخلاصة وخليني أقولها مثل ما هي، الجزائر جاية تلعب كرة قدم، والمغرب جاي يلعب كرة قدم، والملعب هو الحكم الوحيد. أما الإشاعات فهي دايما ملجأ الضعفاء، اللي بيعرف إنه المواجهة الصافية صعبة بيفتح دفاتر القصص، بيفبرك، بيهول، بيكبر، وبيهرب من الحقيقة. نلتقى بالملعب، هونيك ما في تمر ولا حليب ولا صور ولا كرات مسروقة، في شي واحد بس، كرة، 22 لاعب و90 دقيقة، وغير هيك كله حكي فاضي.